بلات اللي كتسولوني على كديروا تتعلموا اللونجلي، ها هو الفيديو محطوط بقالو كتير. ملي كانت عندي باقا ديك ابتسام تما اللي فرقع عليا بابا. Never be shy, okay? If you want to study or learn English, you don't have to be shy. معقوله الانجليزيه. اللي بغى يتعلم الانجليزيه يدخل لهاد الفيديو هذا، غنخلي لكم لتحت الرابط ديالو، ديال هاد البنت هادي كتعطي نصائح واعرين معلمه. لا عندما تقول عظمه على العظمه يا ستو. سلام. فين ما نضادري حي عرفتي انا رانا عاميه. لا مع قلبك شو سائل شو سائل. كاين شي حويجات تما بالجميع. ماما شعرني مزعكك. Hi guys, how are you? How you doing? How you feeling? I'm tired. I'm angry. Bored. جلست الارض باش نهضر معاكم وباش نبداو هاد الفلوغ وهاد الفيديو ديال اليوم. الفلوغ اللي من الدار عاوتاني، ولفنا على الدار، ولفنا على فلوغات الدار، ولفنا على جلسة الدار. توحشت واحد الحاجه، توحشتها بزاف، وعمرني ما كنت كنظن انه غادي يجي يوم من الايام وغادي نقولها، ولكن توحشت الحمام. توحشت ان اذهب الى الحمام وافرك عظامي واصب علي ماء ساخنا. ولكن اليوم غادي نقادو الامور. عرفتي انا هاد الدوش هذا عندي كيفاش داير محلول، فهمتي؟ دابا كاين النص ديال الدجاج غندير فيه غير صوفت بوكس، غنوريكم دابا شفتو كيدير. يعني هذا لما كانش عندك مثلا، لما كانتش الصيف ما غاديش تقدر تدوش هنا. يعني كاين غير النص تما ديال الدجاج دايره فيه انا الرينغ لايت والسوفت بوكسز، لان ما كاينش بلايص بزاف فين غادي نديرهم، هما كبار كيف ما كتشوفوا. فهاد الدوش هذا لا يصلح التدوش فيه حاليا، الصيف مازال اياه. فغادي نمشي للدوش الاخر وغادي نشوف كيفاش غادي ندير. عرفتي شنو خاصني نسقفو دابا مع الفوق ديالو؟ عنده هكا دوك العباد والفوق ديالو محلول، وحنا كنبغيو المغاربه كنبغيو الحكان، كنبغيو ستيم، كنبغيو الحراره تكون خارجه العافيه، كتكون شاعله في السما وفي الارض. لا بغيتي نوض لك الوسخ لا بغيتي تفرك مزيان. فغادي نمشي غادي نقلب على شي ميكا وغادي ندير البناء الاولي. غادي نمشي وغادي نسقفو باش غادي نضرب بواحد اللم ولا زيت تحميمه. كنحس بالعظومه ديالي ولاو فيهم الحشرات، البكتيريا والجراثيم الفطريات غادي ينوضوا فيهم. وبغيت شي تكسير لانيت ديال الصح، شي تكسير هادي شي ساعتين هكاك تخرج منها كديرها يدك في حركه كتسمع بزز. عرفتي هذيك الصوت ديال النظافه القاتله. ولكن حتى شويه ماشي دابا. غادي نديكم نيت باش نوريكم. سولتوني بزاف على الشامبوان وداكشي باش كنغسل، غادي نوريكم. سولتوني بزاف على الخبز ديال الطاكوس اللي كنوجدو في الدار. دابا غادي نديكم باش نوريه لكم، لان ماما كدير فيه كيجي هذاك. شفتو جربت بزاف ديال الخبز ديال الطاكوس من الانترنت. اي وصفه كتبان ليا كنمشي كنقلب فيها واحد الوصفه ديال كطيب كيجي بحال الشكل ديال الباتاشو. مشيت انا زعما كي قلت نحداك حتى انا نديرها زعما كي من راسي بحال هكا في الانترنت وغادي باش نطبق. ويلي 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 داكشي تلصق ليا والدلدل وديك العجينه دابت وساحت مع الباتاشو، يعني بحال تسلقات العجينه، فهمتي كيف بحال طابت. فانا ملي بديت كندلك فيها بالدلاك بدات كتقسم. بالنسبه للبنات اللي كيديروا الباتاشو راه عارفين كيفاش كتكون. رميتها في هذيك المقلاويه تلصق ليا تما، هو لصق ليا الحرام كامل. يديهم ناقص من هاد الوصفات. فكنتمنى والله الا كنتمنى انا بنادم لاحظت شي حاجه في الانترنت يكون على الاقل يعني متيقن منها، ماشي لان ماشي غير المقادير، ما كيبقاش في الحال غير على المقادير كتقول ما هذاك يعني صافي راك كتجرب، ولكن كتكون معول على الحاجه. بحال دابا مثلا الحاج الصحي كتمشي تبغي طيب شي حاجه كتلقى انت اصلا وصفه معول عليها ما هذا. وغادي نمشي دابا باش نعطيكم المقادير. انتي تاكلي وتشربي وانا حرمت عليا. قول مولاي القدر يا وكلني ما عرفتش ديك الاغنيه غادي نقلب عليها نحفظها. ما عرفتش فين دارت الكوتيير ديالي وقيلا كليتها. ها هي الكوتيير. ما عرفتش بلي الناس كلشي عندهم سنان حساسين بحالي، كان كيحسب بيا واش غير انا. ولكن ها هي الكوتيير كيف ما كتشوفوا ناقصه فيها هنا درسه. خصني نرجع عند الدونتيست ديالي ونقول عطيني درستي، يعني درتي هي الفم التحتاني ناقص درسه حضرتك. حسابي واش كنت كنصور، ولكن ما تشدد حتى حاجه. على اي حال غادي نقول لكم المقادير. هنا فيه رابعه ديال الفورس دقيق يعني يكون ممتاز، وفيه جمعات كبار ديال زيت الزيتون ونص خميره
نص خماره. ماما هنا دارت فيه شويه ديال التحميره، بامكانكم ديروا فيه ديك الباربيكيو اللي كتكون الباربيكيو، ديك البابريكا اللي فيها النكهه ديال الباربيكيو كتكون هكا شويه مدخنه، بامكانكم ديروا فيهم نتوما غبره اللي بغيتو. دايره في ماما هنا الكركم وشويه ديال البابريكا ولا التحميره، نتوما ديروا اللي بغيتو باش تنكوه. المهم الحاجه المهمه هي المقادير يعني اللي كاينه: رابعه ديال الفورس ذوبلو كيف بغيتو، 2 معالق ديال زيت الزيتون، و نص خماره. بغيتو نتوما ديروا الملح ديروها، ما بغيتوش ما ديروهاش، حنا ما كنديروش فيه الملح. صافي ماما دارتو هنايا في الخلاط الكهربائي، بامكانكم تدلكوه غير بيديكم، يعني ما كتكونش دايره. شحال ديال الماء تقريبا؟ ما تجيش جاريه عاوتاني باش ما تبقاش تسرح لكم، خاصها تجي شويه قاصحه. صافي هادشي اللي كنديرو فيه، وكيبقاو بحال هكا كيتغطاو. غطيوهم حتى تبغيو ديروهم باش ما يشكلوش لكم ديك القشره من الفوق، وملي تبغيو ديروهم دلكوهم بالدلاك وصافي بحال هكا كتسرح بالدقيق. صافي وكدار بحال هكا، يعني خاصها طيب المقله، تاكدوا انها تكون الحراره فيها باش ما تشقفش ليكم، تولي ما تبقاش تشقف، كتولي بحال الشقفه كتقصاح. تيست. ها هما كبروا. بحال هكا خاص النتيجه تكون بحال كتحيد. تحطيها بشي حاجه، تغطيوها بشي حاجه، المهم باش تبقى يرجع عليها البخار ديالها. حتى السلوفان حتى هو كيجي مزيان، ولكن وقيلا يديرها لا كتجي زوينه يصاقيها، لا تجي مرخرخه، لا تجي زوينه حيت غتعطي في هذه كتجي مخيره ما كتهرس ما حتى حاجه. غير كيف ما قلت لكم بالنسبه لبغيتوها تجيكم مزيانه، خاص المقله تكون سخونه بزاف. عندنا الدجاج هذا دارته ماما على طريقه بحال عماله الشاورما، ولكن هو اللفه ديال الطاكوس. هنا دارت لينا صوص ديال الفرomاج، وعندنا هنا الخبز العجيب. استناو خلوني نوريكم. هذا كيجي راه مستحيل، هذا راه هذا مضمون انه ناجح. النجاح ديالو ما معاهش الهضره. كيف ما قلت لكم هنا كتشوفوه فيه شويه ديال اللوين، حيت ماما دارت فيه الكركم ودارت فيه البابريكا. يا اختي شحال جات زوينه ماما تبارك الله. ملي كدير البطاطا كديرها واعره، انا كنديرها رقيقه وبقاو كتجي كحيله. والبصل دابا هادشي كامل غادي يتجمع في هذا الطبقه الاولى: صوص ديال الفرomاج، بصل، دجاج، بطاطا، و ها هي التاكوس ديالنا. بس كيفاش كيجي خبز كيف ما كتشوفوا كيجي واعر بزاف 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 بزاف. فقط تبعوا كيف ما قلت لكم تعليمات السلامه وغيجيكم اكثر من رائع. ندوز دابا باش ناكلو. يلا مشارك في الفيديو تركاس داغين في الفيديو. فغادي نمشي دابا باش غادي ندير داك الزيت، نخليه واحد شويه هكا في شعري، غادي نمشي نصفيه. البنات الفيديو اللي كنت شاركت معكم فيه الزيت اللي كيحل لكم جميع انواع مشاكل الشعر، ما ديروش على شعري انا. دابا شعري راه ما كنهتمش بيه فهمتي، ولكن فعلا داك الزيت ساعدني انني طولت الشعر ديالي بسرعه. كيقاد لكم الزغبه، ما كتبقاش فيها دوك الدراجي بزاف، يعني كيرطبها كيطلقها. اي سمعت على الفيديو وصل 1,000,000 ديال الماكله. او هذاك راه قالوا لي دايره فيه اشهار الكنتاكي، قلت لهم يا ريت. فقت لك العفريت. على اي حال قلت لكم غادي نمشي دابا باش غادي نصفيه. انا كنت ذكرتها لكم في الفيديو اللي فات، غير كاين بعض البنات اللي كيزيدوا الفيديو فما كيسمعوش المعلومه اللي كتكون مهمه وخاصه تسمع، خصوصا بالنسبه للوصفات راه خاصهم يطبقوا بالحذافير ديالهم، يعني كيف ما جربتها انا وكيف ما داومت عليها وكيف ما عطاتني نتيجه باش حتى نتوما تعطيكم نفس النتيجه. على اي حال حيد من قدامي راه درتي لي الضل. شحال داير؟ 50,000 ريال كسكروط بديال الذهب. ونشري خاتم اخويا ب 50,000 ريال نديرو في صبعي وبقى لي حياتي كامل. خاتم ديال 50,000 راه جالوق. الف هنيه وهنيه يا لالا. عروس تعالى غادي دير لها غير الغالي، قال لك الخاتم ديال 50,000 ريال غير جالوقه. سمعتي ولدك ماما؟ ولا بغى يجيب لك كثير خاتم يجيبوا لك ب 4,000 ريال. حق الدبر عاد الدبر ما يتفاكش الدبر. شني مسكين ناري غنبوس بابا. نبوسك لا نبوسك. عطاك 2 ريال دابا دور 2 ريال هاد اللقطه. ترى
نقصوا خلوني ندير. انا باقي كنصور. فغادي نمشي باش عرفتي كنهضر كلمه وكنمشي 5 دقائق وكنرجع نهضر كلمه وكنمشي 5 دقائق حتى كنتلف. دابا هذا هو الزيت اللي تستخدم على الشعر كيف ما كتشوفوا ولا كحل. هذا هو اللي تشخق به الشعر. صافي دابا هذا غادي نكبوه بحال هكا بهاد القريعه نرجعوه. هاد التخلت الثاني هو اللي كنستخدمو صافي. كون عرفتوا الفوائد ديال هذا. غادي نخليكم الفيديو ديال هذا على كيفاش كيتصاوب وكيفاش حتى كديريها للشعر. ما غاديش نوريها لكم لان فايت ليا وريتها لكم. غتلقاو لتحت الرابط ديالو في صندوق الوصف. وندوز انا الحاجه المواليه. صافي دابا جبت معايا سميتو السلوم باش غادي نطلع. فكيف ما قلت لكم كيف ما كتشوفوا عنده غير هنايا ولكن الفوق ديالو محلول. فغادي نطلع الفوق وغادي نديرو ميكان جبتها حيت بغيت الحمام يطيب. انا بغيتها النار النار النار. خير سخفت. نوريكم دابا القفيفه ديالي ديال الحمام. ها دابا هذه هي الكفيفه ديالي ديال الحمام وهادو هما الكيسات. دابا حنا كنتفنوا في الكيسات فهمتي. وهذا هو ديال المهمات الصعبه. هذا الجلده يعني لا لصقات وما تشحيد بزاف. هذا كيحيد لك الجلده بعظمها. هو هذا عندي هنا هذا الشامبوان. هذا الشامبوان كنت كنستخدمو تقريبا دابا نقول لكم شي 4 شهور وبقى لي واحد شويه في القرعه لان الشعر ديالي لو ولف على الشامبوان واحد الفتره طويله كيبدا يطيح ولا كيبدا يدير القشره ولا كيبدا يدير شي حاجه اللي غريبه كيقول لي يعني حولي دوزي. ما عرفتش علاش واش نتوما بحالي ولكن هادشي اللي كيوقع لي انا. فانا كنت كنستخدم ديال هذا في هذا الوقت هذا حاليا. كنت كنستخدم هذا ديال ايس ولكن تقاد ليا. منين تقاد ليا ومنين البلاصه منين كناخذو بعيد على المنطقه فين ساكنه انا بزاف اضطريت انني نجبد عاوتاني هذا البيولاج هذا ونستخدمو بين هما. يعني خرجنا من الحجر الصحي. هذا البلسم والماسك ديال بونتين كنستخدموش بزاف. هذا غير مره الا بغيت نفك به شعري ولكن ماشي شي استخدام كثيف. هذا كنت خديته من الفنيدق ملي كنا في الفنيدق فانيلا. الديرمو اروما عرفتي هذا راه لقيتوه خذوه راه واعر بزاف. الثمن ديالو كان رخيص ما كانش غالي نهائيا. كان واقع كيدير شي 20 درهم ولكن الريحه ديالو راه قاتله وكيخلي لي الحمى طبر. كيفكرني في واحد كنت كنديرو من عند باث اند بادي وركس ولكن ما عقلتش السميه ديالو. حتى هو فيه فانيلا نفس المكونات غير هذا بطبيعه الحال رخص من هذا الريستراكتور ماسك من عند ايس زوين بزاف. غير كيف ما قلت لكم بالنسبه لهاد الماركات هادو لو لقيتو كتستخدمهم بزاف كتلاحظ ان الشعر ديالك بدا كيطيح. فدائما خاصك تهرس ديرهم هما شويه وتبدل حاجه اخرى شويه وعاد ترجع ليهم. بالنسبه للغسول ديال الوجه كنستخدم هاد الايامات هذا هاد سيتافيل جنتل سكين كلينزر. شنو عندنا عاوتاني هنا؟ عندنا هاد ايمي. عرفتي هذا شحال وانا نافخه هذه ما كنقيسوش. شكون واش شفعتو نيتو في الحريت؟ لا ديك البلاصه اللي تقديو داكشي الباب ديالها قريب الباب ديال الطواليت. هذه الطواليت ديال الدار كامله ماشي ديال بيت من البيوت. هذه اكيد حضرتكم فهمتوا. فكما قلت لكم هذا شحال وانا نافخه عليه ما كنقيسوش. شريتو استعملتو شي جوج مرات ولحتو حيت انا من النوع ديال الناس اللي كيشري كيجرب وكيلوح. ما كنعمرش مع الحاجه الا لا عجبتني بزاف. هاد الايامات ديال الحجر الصحي ما عنديش مقشر وانا نقول واقيلا كان عندي شي مقشر في المجر. جبت المجوره وانا نلقى هذا كنستخدمو وزوين. هو اللي كنستخدم دابا بطبيعه الحال. الغسوله ديال الوجه رقم 2 حاجه اللي ما يمكنش ما تلقاهاش في شي صاك وفي شي قفه ديال الحمام المغربي. كتبوها ليا تحت هنا قبل ما تشوفوها بلا كذوب ضغط بلا كذوب. انها حجره الاقدام. غنجيب الكرسي ديالي وغندخل بصحه وراحه ونتلاقاكم من وراء الحمام يعني من وراء 5 سوايع. بوس بيديكم واحد لاله مولاتي التحميمه. نعاود لكم اول حاجه كنستخدم ترطيب للجسم بطبيعه الحال هو نيفيا وضروري ومؤكد معاه من زيت ارغان. هذه للجسم ما كنحيدش الخطوه.
ومن بعدها عندي هنايا زيت اللوز الحلو كنخلط معاه شويه ديال الالوفيرا. هاد زيت اللوز الحلو دايره فيه حتى الفيتامين او، شي ثلاثه لي جيلول هكا، غير شويه هكا ديال الالوفيرا بحال هكا، وكندير معاها غير شويه ديال الزيت. ودرت معكم هاد الوصفه هذه ولكن مبقاتش عندي هكا. كريم ديال تحت العين ما نديروش دابا حتى نبغي ننعس. حاجه وحده بغيت نديرها هي انني جاتني على شي تكحيله ديال العينين، بغيت نكحل العينيه ولكن عندي الكحل والحاجه اللي ما عنديش هي المكحله باش ندير الكحل. غنمشي دابا نجيب لكم داكشي ديال زمان ولا الزمان كاع يا زمان جاي تقولي داكشي ديال الاصاله والمعاصره ما كاينش. الكحل ماركه زعما شوفوا كي دايرين ليه في هذا اللعيب. ولكن باش غنديروا هذا الكحل ماركه غنديروه بمغرف. مشيت حرقتها باش نعقمها وغادي نخشيوها بحال هكا وتاب باش تحيد لينا الاكسس باودر اند ذن على دوي على دري. انا تعلمت نكحل غير مؤخرا وما درتش الكحل من 27 ديال العام اللي فات، هي الوقت فين تعلمت نكحل. كيف جاني الكحل؟ جاني زوين ولا لا؟ قلت لكم كيفاش نكحل، خاصني دابا نشقلب عينيا بحال بوزيست فهمتي. الحاجه الوحيده اللي بقات لي هي غادي نشف شعري. بغيت ما كاينش بريز هنايا ديال الضو، البريز الوحيد اللي كاين نستخدمه في الرينغ لايت باش يبان لكم راسي شنو كندير. مشي نشف شعري ورجع لحد على اي حال. صافي دابا كملت. الشعر ديالي نشف كليا موالفه، عاده كنخليه حتى كينشف بالهواء. الكحول كيخلي بنادم يحس انه دار مجهود. نمشيو للحاجه المواليه. عندنا هنايا شويه ديال الفريز وغادي نضيف عليه كمان كلشي مجمد، وغادي ندير معاهم الليمون. غادي نطحن تجي سموثي ديال الليمون ماشي بالحليب. هذا من احسن السموثيز اللي بامكانكم تشربوهم واعرين بزاف، خصوصا في الليل. نمشيو دابا نشوفو شي فيلم وسموثي وفشار. يا سلام مسلم.